في هذا الفيديو حنشوفوا النومنكلاتور. اول حاجه لازم نعرف لي فورمول دي كومبوزي اورغانيك. عندي لا بروميير فورمول هي فورمول بروت. في هذا الفورمول راح توري لو جور دي اتوم مع لو نومبر تاعهم كيما هنا لي زيكزامبل اللي عندي. راني كاتبه لو جور مع لو نومبر تاع لي جور داتوم اللي فيه. بالنسبه للفورمول ديفلوبي بلان، هاد لا فورمول elle va montrer l'ordre des molécules وفيها لي زيزومير كيما هذه لا فورمول بروت. الفورمول تاعنا فيها لو جور اي لو نومبر. هنا راح توري لي الترتيب تاع هادو لي زاتوم في هذه لا موليكول. وكما قلنا بلي راح يظهروا لي فيها دي زيزومير، خاطر كيما نقولوا قد تكون مرتبه هكذا وقد تكون هكذا، قد تكون بشكل واحد اخر. هنا لي فورمول توبولوجيك هنا ما يكون فيها ما نرسموش الكربون وما نرسموش ثاني لي ليزون بين الكربون والهيدروجين. هذه لا فورمول دونك ديفلوبي. شوفوا كيف راه مبينت لي كربون مع لي هيدروجين، مبينت لي ليزون بين دونك كربون هيدروجين باينه مثلا ندير فيكتور اكسيتيرا، يعني مبينين ومرسومين. باغ كونطخ لهنا ما نبينش لي ليزون مع الكربون والهيدروجين وما نبينش لي كربون. هذا نرسمها للتسهيل فقط. كلاسيفيكاسيون دي اتوم كربون. هنايا دون لا موليكول، هنايا كي نقولوا باغ هذا سي ان كربون بريمير. واش معناتها لو كربون راهو داير لي il fait une liaison avec un seul carbone. Secondaire, il fait donc avec deux carbones. Il fait des liaisons avec deux carbones, etc. كيما هنا مثلا انا عندي الكربون نيميرو 1 عندي دي ليزون افيك ان سول كربون نسميه كربون بريمير. مثلا هنايا كربون 4 هذا وراه كربون 4 مع داير مع زوج، واش سموه هنا كربون سكوندير. فوالا مثلا هنايا لو كربون 3 هاوليك 1 2 3 4 سموه لو كربون تيرتيير اكسيتيرا. هذوك نشوفوا فونكسيون جروب فونكسيونيل. قالك est un atome ou un groupe d'atomes qui a des propriétés chimiques similaires. Cette fonction, elle définit les caractéristiques physiques et chimiques des composés dont elle est présente. واش معناتها هذه لا فونكسيون شنو هي؟ عباره عن يا اما من اتوم مطلع. هذه لا فونكسيون هي اللي تمد لي بروبريتي ولا لي كاركتيرستيك فيزيك ولا شيميك الاتوم اللي تكون حاضره فيهم. وجميع لي كومبوزي اللي عندهم باغ مشتركين في لو ميم هذا جروب فونكسيونيل هذه يكون عندهم لي ميم كاركتيرستيك شيميك. Les fonctions principales. عندي les hydrocarbures qui se composent que de carbone et d'hydrogène, les hydrocarbures, ils sont prises comme référence pour définir les fonctions principales. Celles-ci sont formées en remplaçant plusieurs atomes d'hydrogène par des groupes fonctionnels qui ont plusieurs hétéroatomes. En général, la fonction est dite monovalente ou divalente ou trivalente, à savoir le nombre de liaisons. أنا وش قال لك؟ قالك بلي هذه دونك قالك في ان هيدروكاربور كي تدخل لي لا فونكسيون فيه راح ترومبلاسي لي الهيدروجين على حساب شحال فيها هذه لا فونكسيون. قلنا من اتوم وطلع سمحت ترومبلاسي لي من هيدروجين وطلع. فهمنا. وقلنا بلي نقولوا عليها يا مونوفالونت ولا ديفالونت ولا تريفالونت على حساب لو نومبر دي ليزون ديالهم مع الكربون. كيما هنا مثلا دايرت لي هذه لا فونكسيون اش بيان سور لا فونكسيون تكون فيها دي زيتيرو اتوم تاع من غير الكربون. هنا مثلا فونكسيون اش دايرت لي اون ليزون افيك ان كربون معناتها تسمى مونوفالونت. ثاني مثلا هنا في لا فونكسيون اس اش هذه دايرت لي ثاني اون سول ليزون افيك الكربون. شوفوا لهنا هذه دايرت لي دو ليزون سموها ديفالونت، هذه ثاني دو ليزون سموها ديفالونت. هذه باغ دايره 3 ليزون تريفالونت. وثاني لهنا كيما راكم تشوفوا هذو لي زيكزامبل. دونك هذو هما les fonctions principales. كيفاش كما نقولوا يدخلوا على الهيدروكاربور. دونك قلنا بلي يتكونوا من اتوم وطلع، يعني من فيهم دي زيتيرو اتوم ويعوضوا لي لي هيدروجين على حسب العدد تاعهم من تاع لا فونكسيون هذه. قلنا بلي تسمى مونوفالونت ولا ديفالونت ولا تريفالونت على حساب لي ليزون اللي ديرهم مع لو كربون. هذو هما.